هي شماعة لخيبة الأمل، شماعة لسوء الحظ، شماعة للكسل، شماعة للملل. معايا شماعات، شماعة فستان مش لايقة على الهان، شماعة بدلة للبيل منفوخة على الفاضي، شماعة جلاد حكمة المحكمة، شماعة قاضي. وكل ما يعدي الزمن كل ما شماعاتك يتقل حملها، لحد ما تيجي لحظة وتتكسر. مفيش مرة حاولت تواجه نفسك وتكسر شماعتك قبل ما هي تكسرك؟ أنا كنت زيك، وحيدة، ضعيفة، وحزينة. أهلي اللي ما اخترتهمش ولا اخترت أذيتهم ليا، خوفي اللي دايما مموت فرحتي. بس أنا قررت أخلي كل شمعاتي فساتين خروج ملونة. حتى بصوا، ودي بدلة حبيبي اللي أكيد في يومها قبل أحب. ده سلوبات صغنون لابني اللي هربيه على إنه يختار، اللي عشان بقى حب وحنية عشان ما يشحتهمش أبدا من بره. عمري اللي هعيشه على راحتي من هنا ورايح لحد ما أموت. مفيش حاجة هتكسرني تاني أبدا، سامعيني؟ مفيش حاجة هتكسرني تاني أبدا. بقولك ايه، انا نازل. ماشي يا معلم. مش عايز حاجه؟ بطل هبل بقى يا ابني، والله العظيم واحده صاحبتي زي ما قلت لك. وانا مش مصدقك. ان شاء الله عنك ما صدقتني يا طاهر. هو انا لو في واحده في حياتي هتكسف اقول لك مثلا؟ مثلا يلا يا ابني اتكل على الله ما توجعش دماغي. ولا انت بتحاور ومش راضي يجي دغري. طب ايه رايك بقى ان ندى شافتك ماسك ايدها؟ وانت اي حاجه ندى بتقولها لك بتصدقها عادي كده؟ واحدة صاحبتي يا طاهر من الجامعة. صاحبتك في الجامعة وراح تقابلها في زايد؟ هو أنا ممنوع أروح زايد يعني ولا إيه؟ يلا يا طاهر والنبي ما توجعش دماغي، شوف وراك إيه، يلا اتكل على الله. ماشي ماشي، بس خلي بالك أنا جاي جاي. غور يلا غور يلا غور يلا، شوف وراك إيه؟ تروح مني فين؟ يلا يا حبيبي.